اي واحد غادي يلقى فيك هذاك le côté sombre ديال la personnalité ديالك، ولا داك يعني المكان المظلم ولا الجهة المظلمة من الشخصية ديالك، راه غيستغلها. ماشي حيت راجلك ما خصوش يديرها، لا، الا لقى فيك العده راه غادي يعد، الا لقى فيك الفرصة راه غادي يديرها. ايا كان هاد الشخص، راه حنا بشر لحم ودم، on est pas des robots، d'accord؟ donc الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير. ربي سبحانه وتعالى عطاك واحد الدور رائع، عطاك واحد الدور extraordinaire. راه اللي خدامه في الدار، اللي خدامه راها كتخدم برا وكتخدم في الدار وخصها دير بزاف د الحاجات، حتى هي كتكون منهكة عصبيا وتقدر تكون منهكة اكثر منك واكثر واكثر. يعني l'herbe n'est pas plus verte dans le jardin des voisins. تنقولها لكم دائما، نشوف العشب اللي تحت رجليا، ما نشوفش العشب اللي في الجرده ديال الجار ديالي. دائما نحمد الله على la situation اللي انا فيها، ونحاول نرجع ديك la situation اللي انا فيها من سلبية لايجابيه غير ب quelques actions وشي حويجات اللي هما صغار. كاين فيكم اللي عاوتاني غادي تقول لي: ايوا انا الا بغيت نتهلا في راسي خاصني الفلوس باش نقدر نتهلا في راسي، ما كنقدرش نطلب له الفلوس، ما كنقدرش نقول له يعطيني الفلوس et cetera. Il y a l'art et la manière. كاين طريقه اللي تقدري تطلبي منه هاد الامر هذا غير بشوية وبالسلاسه، d'accord؟ وهذا الشيء اول حاجة كتجيب الدور عاوتاني اللي كتعطي لراسك في الدار. يا لاله ومولاتي، مني غادي تقادي دارك بنيه انك تتهلاي في دارك وفي وليداتك وتتبخري الدويره ديالك وتتقراي القران يعني ديري واحد النفحات وواحد يعني واحد les ondes، ال vibes اللي هما positives في الدار ديالك وايجابيه، وتكوني فرحانة وناشطه وضحكه وانت كالفراشه كدوري في دارك. كيفاش بغيتيه ما يعطيكش هاد السيد القيمه؟ كيفاش بغيتي هاد السيد هذا ما يوفر لكش plus ou moins داكشي اللي بغيتيه؟ اي واحد كيلقى فيك يعني داك le côté sombre، الا كان هذا الراجل هذا غادي يدخل ويشم الريحة ديال الطياب فيك، في حوايجك، شاده راسك، ما هياش غادي تقولوا لي ولكن انا ما عنديش الاختيار حيت هو اصلا ما تعطينيش القيمه. راه والله ما عطيتي القيمة لراسك وعطيتي القيمة لذاك الدور اللي كديريه في دارك، والله ما كاين اللي غيعطي لك القيمه، واولهم هو، d'accord؟ النهار الاول اللي جا يجوج بك هذا الشخص ولا هذا غيكون probablement خيرك ما بين انك تخدمي ولا تجلسي في الدار. يقدر يكون imposa عليك، ولكن هذاك le fait انه imposa عليك وجبرك انك تجلسي راه كان اختيار حتى هو. قبلتي بهاد الشروط هادو جلستي، يعني وكان بغيتي تكبريها ما كنتيش غادي t'engager مع هاد السيد هذا اصلا، ما كنتيش، كنتي غديري الاختيار ديال انك غادي تخدمي. يعني هذه من جهه. من جهة واحدة اخرى، خاصك تعرفي سيدتي الغالية الغزالة انك راك يعني كديري واحد الخدمة نبيلة جدا، ما كاين ما انبل منها.